كبير، تنبغيو نشكروه على الوقفة ديالو اللي تيكون معنا في ال terrain، تنوقفوا. فليتقدم مشكور. شكر جاد الله، رئيس فريق نادي كوكب السعد النصر الرياضي بيضاوي. حنا بهذه المناسبة ديال الصعود تنشكروا جميع الفعاليات ديال الفريق، فيهم المكتب المسير، اللاعبين، الادارة التقنيه، وجميع اللي ساهموا في هذا الصعود هذا. ثاني الحفل اللي كتنظموه الان يعني بشرف اللاعبين، شنو الكلمة ديالك؟ هذا الحفل هذا هو بشرف على اللاعبين حققوا لنا الصعود، وفيه تكريم بعض الفعاليات الرياضية ديال النادي، وفيهم بعض قدماء اللاعبين غادي يتكرموا اليوم ان شاء الله. شنو الاهداف ديالكم الموسم المقبل؟ الهدف ديالنا الموسم المقبل هو الصعود، عاوتاني نلعبوا على الصعود ونخلقوا فئات شابه اللي غادي تكون المستقبل ديال الفريق ان شاء الله. تنشكر الناس اللي ساهموا في هذا الصعود، وبالنسبة للدراري لان اغلبية ديال ولاد الفرقة وولاد درب السلطان كويريه. بالنسبة للعام الجاي ان شاء الله غادي نصعدوا ثاني. احنا عندنا فرق شاب تيتجاوز العمر ديالهم بين 18 19 سنه، وتضافر الجهود ديال مكتب المسير ولا الطاقم التقني ولا الاداري، ان شاء الله مع معولين ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نصعدوا. الرسالة ديالك للاعبين؟ الرسالة للاعبين انه خصهم الجد، يكون مثابره مستمرة والتفاني في حمل القميص ديال فريق الكسناك اللي هو عنده تاريخ ديال درب السلطان 1946. تنظن ان كل شيء كاين الكواير درسا، يكون على خير ان شاء الله الرحمن الرحيم. عفوا. كنبغي نشكر كل من الرئيس جاد الله وال coach عبد العالي وزكريا ويونس. هذا العام ان شاء الله حققنا بنا نطلعوا ال première troisième division، هواش تقاتلنا كل المجهودات اللي درنا. هادشي كيرجع الشكر كامل كيرجع للرئيس جاد الله وال coach عبد العالي و coach زكريا حركات، وان شاء الله مازال نحققوا كثير من الالقاب، وان شاء الله مع كسناك كل شيء موجود ان شاء الله. باسمي قساوي سليمان، حارس المرمى وقائد فريق سناك. انا اليوم متواجد في القاعة الشباب من اجل المشاهدات التكريميه اللي تكون تكريميه زوينة بزاف، وكنتمنى الحظ بزاف للفريق الكسناك وحظ سعيد لهم، وشكرا. شنو الهدف ديالكم الموسم المقبل؟ الهدف ديالنا ان شاء الله هو الصعود مرة اخرى، ولما لا نلعبوا حتى حنا في troisième division، deuxième division، ونبدا نتنافسوا على كاس العرش والقاب. شنو كتبغي تقول للمدرب والرئيس؟ المدرب والرئيس هما واحد الناس اللي دايرين معنا الخاطر بزاف، مساكين كيضيعوا وقتهم باش يعلمونا. وهذه لا بالنسبة للاستاذ عبد العالي ولا الاستاذ الرئيس جاد الله، كنشكرهم بزاف وكن الله يعطيهم صحيحتهم. الرحمن الرحيم، هشام الدومي، لاعب الفئات الكبرى لفريق الكسناك. الحمد لله هذا الصعود جا نتيجة واحد المجهودات اللي درناها من بداية العام، خدمها معنا ال coach زكريا، السي جاد الله، السي عبد العالي، الحاج، اللعابه مشكورين كاملين، لا اداريين لا تقنيين على هذا الشيء كامل. خدمنا وداك الشيء الحمد لله خدمنا، وداك الشيء اللي خدمنا راه بان في الاخر ديال العام، وكنستحقوا الطلوع الحمد لله، الصعود ان شاء الله كنستحقوا الصعود وان شاء الله. الهدف ديالكم الموسم المقبل؟ الهدف ديالنا عاوتاني بحال هذا الموسم ان شاء الله، préparation ما بقى ليها والو تبدا، عاوتاني غنبريباريو غنخدموا وغنطمحوا لما هو احسن ان شاء الله. العام الجاي نحققوا عاوتاني الصعود لا القسم l'excellent ان شاء الله، وعلاش لا العام اللي من موراه القسم الهواد ان شاء الله بجوج. هادشي قليل في حقك.